السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اليوم غنديرو التمارين في ديبول ار سي. الوغ التمارين في الفيزياء ديبول ار سي. هاد التمرين راه غادي نحطوه في العلبة ولا الصندوق الوصفي مباشرة في هاد الفيديو. الوغ غنديرو واحد مجموعة التمارين اللي غادي نشوفو لاش وصلنا. الوغ عندنا هنا تمرين عطيكم واحد التركيبة على الشكل التالي، يعني عطيكم ان ديبول ار ياك موصل أمي ومكتف وجينيراتور يعني مولد. وعندنا المولد هنا عنده واحد التوتر او، وهنا نقطة بي بون سون دي بوان تو كور ا بي، وهنا عندنا ضرب فيها ار ضرب ار، وهنا كاين سي لا كاباسيتي سي. الوغ هنا سي يو سي بطبيعة الحال صغيرة يو سي دو تي، وهنا عندنا تيار اي. دونك هادو المعطيات. الوغ من خلال هنا هاد التجربة درنا نوسيلوسكوب، يعني ورسمنا هاد الميديان، يعني اش درنا هنا يو هاد يو سي بدلالات تي. فوالا. الوغ في البداية هاد المكتف كان غير مشحون، يعني في البداية ما كان مشحون، إذن يو سي ديالو هي صفر. دونك جا بادي من هنا. بون جو في تراسي افيك اون ديفيرونس كولور. وبقينا كنرسمو نقطة بنقطة كنحسبوها. لاحظنا واحد الوقت هنايا ولا لنا اشنو كيسمى هنايا، هنا بقات ثابتة هاد هنايا او، وعطيكم هاد الارقام. هنا 5 ياك، وهنا 3، هنا 2، وهنا 1. إذن هاد المبيان، من خلال هاد المبيان هادشي اللي عطانا او بدلالات تي، او سي بدلالة تي. إذن هنا من هنا لهنايا يلا بدا كيتشارجا حتى وصل الماكسيموم، يعني هاد المكتف كان كيدوز له التيار شيئا فشيئا، التوتر تيتزاد كيتزاد حتى أصبح قصويا 5 فولت. الوغ الأسئلة اللي مطلوبة منا اللي في المعطيات عندنا ال 10 كيلو، عندنا او ديال هاد المولد هي 5 فولت. الوغ هادشي اللي عندنا في المعطيات. والأسئلة كالتالي: أولا أوجد المعادلة التفاضلية. دائما بحال هذا النوع ديال الأسئلة اللي كيعطيو، يعني المعادلة التفاضلية التي يحققها توتر بطبيعة الحال يو سي دو تي. الوغ أوجد المعادلة. حنا غادي نديرو قانون أوم، يعني هنا في هاد الدارة اش عندنا هذا وعندنا هذا يو ار داكور بدلالة تي حتى هو. دونك هاد التوتر من هنا، لاحظوا هاد التوترات، هاد التوتر زائد هذا هو هاد التوتر. لاحظوا غادي نمشي من هاد النقطة، هاد النقطة هي هادي بي. دونك أنا إلا مشيت من هاد النقطة لهنا، لاحظوا إلا مشيت من هنا ما كاين والو، هادي إلا مشينا هنا هذا زائد هذا زائد ناقص هذا يساوي صفر. إذن هذا زائد هذا كيساوي او. إذن واحد اللي غادي نكتب تجميعية التوترات يو ار تي زائد يو سي تي
كتساوي او. ما اختلفناش. الوغ يو ار شنو هي؟ يو ار تي بدالة تي شنو هي؟ هي اي في ار ولا ار اي. متفقين؟ كتساوي ار اي دو تي. هذا قانون ام. يو سي سي كوا؟ يو سي عندنا واحد العلاقة، هاد لا كاباسيتي سي وعندنا لا شارج ديال هنا كيو اللي كاينه هنا ياك، كنكتبو يو سي دو تي كتساوي يو سي دو تي فوا ولا الشحنة كيو ديال هاد لا كاباسيتي هي سي يو سي دو تي. دونك هاد جوج العلاقات، والعلاقة الأخرى اي دو تي هي شنو؟ هي دي دو كيو سور دي دو تي. هاد العلاقات خصهم يكونوا معروفين عند الله يجازيكم بخير. الكاباسيتي هنا الكوندونساتور، ها العلاقة اللي كاين عنده توتر وعنده سعة سي في يو هي لا شارج اللي كتكون هنايا في هاد لارماتور ديالو كيو. سي تو باش تبان لكم هنا مزيان. اي هو دي دو كيو تغيرات الشحنة كيو بدلالة تي. إذا من خلال من هادو نرجعو للكتابة ديالنا. اش كتولي عندنا يو ار تي كتساوي ار اشنو هي اي؟ ها هي دي دو كيو سور دي تي. و كيو ها هي، يعني هاد اي إلا جيت نقلب عليها شنو هي؟ هي لا ديريفي ديال هادي ثابتة غتبقى على برا دي دو يو سي دي تي. واضح؟ إذا عندنا كلشي. غادي نجي أنا كاع هادي نحيدها من هنا ونرجع للكتابة ديالي. أي يو ار هي اشنو هي؟ هي ار اي. ار في اي. وشنو هي اي؟ هي سي دي دو يو سي على دي تي. هاي هذا اي عوضتو هنا ضربت في ار زائد يو سي دو تي كتساوي او. إذن هادي نقدرو نخليوها هنا. متفقين معايا؟ نقدرو نخليوها هنا نقولوها ديال المعادلة. نقدرو نقسمو على ار ونجيبوها لهنا ونجيبو هادي لهنا، ولا نخليوها غير هنا حنا. هادي هي المعادلة التفاضلية وكنجاوبو على السؤال ديالنا الواحد. دونك هادو مهمين. السؤال الثاني قالك تحقق أن هاد المعادلة هاد يو سي دو تي اللي هي أ إكسبونونسيال أن موان تحقق أن يو سي دو تي إيكال أ واحد ناقص إكسبونونسيال موان تي سور طو. هاد الصيغة أنها حل لهاد المعادلة. هذا هو اللي بغيوه. قالك أن هاد المعادلة التفاضلية هذا حل ديالها. دونك إلا حل هذا، إلا كان حل خصني نقلب على الاشتقاق الأول ونحسبو. دونك اللي نحسب دي سور دي تي دو يو سي. ياك شنو هو؟ داكوغ غادي نحسبوه. نحسبوه من هنا دي دو يو سي على دي تي شنو هو؟ غادي نجيو لا ديريفي ديالها مشتقة هي دي سور دي تي أ واحد ناقص. متفقين؟ المشتقة ديال هادي هاد الأ غادي تخرج على برا. هي أ ها هي اش دي تي ديال واحد ناقص إكسبونونسيال موان تي سور طو. الاشتقاق
يعني هذه بحال درنا اف زائد جي، المشتقة شنو هي؟ هي اف بريم زائد جي بريم تاع القيمة. إذن هذه هي ا دي سور دي تي ديال اش؟ ديال واحد ناقص دي اكسبونونسيال موان دي تي فوالا على تي. ها هي دونك لا ديريفي هذه هي اف وهذه هي جي. الديريفي ديال هذه صفر، والديريفي ديال الاكسبونونسيال اكسبونونسيال اف لي اكس هنا ديريفي هي اف بريم لي اكس اكسبونونسيال اف لي اكس. يعني داكشي اللي بغا يكون هنا في الاكسبونونسيال كنديريفي وكنخليو هذه نفس الشيء. غادي نجي الديريفي ديال هذه اللي صفر، ها هي نخليها هنا هذا صفر، والديريفي ديال هذه هي هذا ديريفي، والديريفي ديال هذا هنا هذه التي هي واحد. دونك هي كتبقى لي موان، ها موان ديال هاد الموان هنا، وهذه الديريفي ديالها هي موان ان سور طو اش اكسبونونسيال موان تي سور طو. هذه ها هي. جو كونتينيو. دونك جو بو افاسي هاد ياك، وغادي نتمم هنا غادي نكمل هنا. يلا سيروا معايا. قلنا دي دو يو سي سور دي تي، هاد شد لا كليك هي ا صفر مشى، وموان مع موان هي بلوس، دونك فوا ان سور طو اكسبونونسيال موان تي سور طو. سي كلير؟ واخا. دونك لا ديريفي هادشي كتعطيني هادي اش ندير؟ هاد لا ديريفي غادي نوضعها فاش؟ ليكواسيون ار سي دي دو يو سي سور دي تي بلوس يو سي ايكال او. هادي هي اللي كانت عندنا المعادله التفاضليه، هادي هي اللي لقينا المعادله التفاضليه. دونك غادي نجي ندير الديريفي ديالها هنا، هاد الشيء اللي لقيت غادي نديرو في بلاصه هادي. الوغ اش هادي هي ديالي؟ ار سي فوا هذيك واش طو وبيان ان سور فوالا ما عليناش. هاد لا ديريفي هادي ها هي ا فوا ان سور طو، بحال قلنا ان ا سور ار اكسبونونسيال موان تي سور طو. ها هي هاد الطرف ها هو هذا، ها هو بلوس اش يو سي ايكال ا او. D'accord? Donc on continue la solution. L'écriture ديالنا اش غادي تعطينا؟ الوغ on continue. شنو هي ار؟ شنو هي الطو؟ الطو هي ار سي، حتى هذه خصها تكون معروفه عندنا في هاد المعطيات بحال هكذا. طو ايكال ار فوا سي. واخا هاد الطو الا قلنا الله اكبر، إلا قلنا ار فوا سي هاد الطو، دونك هذا مع هذا غادي تختزل. اش غادي يبقى لنا؟ غتبقى لنا ا اكسبونونسيال موان تي سور طو بلوس يو سي ياك ايكال ا. هاد يو سي غادي نعوضها بالقيمه ديالها. شحال هي يو سي؟ شحال هي يو سي؟ يو سي هي اللي عطاوها لنا ديك الاولى، دونك غادي نعوضها ا اكسبونونسيال موان تي سور طو بلوس يو سي. قلنا يو سي هي اللي عطيناكم هي ا ان موان اكسبونونسيال موان تي سور طو ايكال ا. غادي نحسبوها، غادي نشوفوا واش فعلا ايكال. دونك نورمالمون هذه ليكواسيون، ولكن حنا اللي نحسب حنا ما عرفناهاش، ما عرفناش شحال كتساوي. غادي نكملوا خصنا نلقاوها. اللي نحسب اللي نحسب شدينا هذا الطرف الاول ها هو، وهذا ونشوف واش فعلا كتحقق هذه العلاقه، ولا نكتبوها ايكال او خصنا نلقاوها بحال حتى ما نمشوش نخليوها كاع كيسيدي فولي. واخا الوغ غادي نشر هذه هي ا اكسبونونسيال موان تي سور طو بلوس ا ها هي موان ا اكسبونونسيال موان تي سور طو ايكال او. غادي نحيد هذا ونحيد هذا، بقاش هذا ها هي موان، اش غتبقى لي ا ايكال. دونك صحيح
لأن هي القيمة القصوى. القيمة القصوى لاحظوا إلا عطيتكم هذه كاملة، هاد سميتو هي او، دونك إيكال متفقين؟ هذا يعني أن كتساوي و ار. إلا بغينا ناخذوها ولا ما بغيناش ناخذو هذه نخليوها. شوفوا غادي جو في روبروندر سوسي من هنا، لاحظوا نخليو هذه سوبوزون هذه ما عرفتوهاش، هاد الطو اللي عطاوكم ما عرفتوهاش، وهنا عندنا ار سي سوبوزون. دون سو كا اش غادي تعطينا هاد القضيه هنا؟ لاحظوا غادي نشرح ار سي سور طو exponentielle moins t sur taux plus هذه غادي نعوضها راه عارفها هي 1 moins exponentielle moins t sur taux سي صح. هذه هي ايكال غادي نحسبوها. الوغ هذه نخليوها هكا، هذه نخليوها هاد الاكسبونونسيال نجمعوه بوحدو وهذا بوحدو. الوغ عندي ار سي سور طو exponentielle moins t sur taux. الا ما بغيتش نخليها هذا هنا وكاين هنا موان هذه كلها اكسبونونسيال موان تي سور طو. شوفوا راه ما درت حتى شي حاجه غريبه، هذا ها هو، هذه ها هي بلس ياك ايكال هذه وهذه فوا هذه ها هي دخلتها هنا وعملت باكسبونونسيال ايكال هنا AE. D'accord? Alors, غادي نعمل بالA. D'accord? غادي نعمل هنا بالA. هي غادي نعمل كلشي بالA. A RC sur taux moins 1, c'est ça? Exponentielle moins T sur taux plus A égale à E. لاحظوا هذه اكسبونونسيال يعني كي كسوا تي، الا خديت تي كيساوي صفر لا خديت تي كيساوي 10، يعني هذه باش تكون بصفه عامه خص هذا يكون اش كيساوي صفر. باش يضرب صفر فهذا مشى وكتبقى لي كتساوي او بحال كيما درت قبيل. دونك الا كان هذا كيساوي صفر اش غادي تعطينا اي ار سي سور طو ياك موان 1 ايكال 0. أي ماذا؟ ار سي ار فوا سي أي ار سي سور طو ايكال 1. هذه كتساوي 1. أي ماذا؟ ار سي كتساوي طو هي اللي حطينا قبيل يعني حنا غير برهنا على أن كتساوي او أي كتساوي او و ار سي كتساوي طو. إذا هنا غير تيقلنا، هنا عطيناكم الحل، عطيناكم الحل هذا هو يو سي، ولكن بعض الأحيان كنتو نتوما اللي كتقلبوا عليه. واضح؟ دونك هذا السؤال الثاني. ألوغ اون كونتينيو. نكملو. الوغ اش عندنا هنا بكل اوجد والطو. راه وجدناهم والطو. طو لقينا هي ار سي، لقينا الطو كتساوي ار سي، و لقينا هي او. داكور؟ هي او والطو هي ار سي. وبالتالي غادي نكتبو دابا عندنا يو سي. يو سي كتساوي او واحد ناقص اكسبونونسيال موان تي سور طو، و طو هي ار سي. داكوغ؟ داكوغ طو هي ار سي. الوغ هذا هو الحل ديال المعادلة التفاضلية ديالنا. الوغ هذا الحل غادي نناقشوه شي شوية. الوغ حدد مبيانيا طو. هاد الطو هادي شنو هي؟
لاحظوا عند اللحظة تي كتساوي طو، غادي نعوض هنا شوف واش غادي تخرج عندي. أو سي ديال طو، إذا طو هي شنو؟ هي أو عامل لواحد ناقص إكسبونونسيال طو على طو ناقص، أنا عوضت غير تي بالطو، طو على طو هي واحد، إذن هادي اش كتعطينا؟ أو واحد ناقص أو أس ناقص واحد، يعني أو عامل لواحد ناقص أشنو هي أس ناقص واحد؟ هي واحد على أو. ألوغ نحسبو اللي نحسب هذا غير هذا العدد، واحد ناقص واحد على أو يساوي واحد ناقص أو واحد على أشنو هي أو؟ هي 2.7. إذا هاد الحساب إلا جينا حسبتو اش كيعطيكم؟ 0.37. جد مهم هاد القضية، يعني عند اللحظة تي كتساوي طو، أو سي طو كيساوي 0.37. 0.37 فاش؟ في أو، أي 37%. 37% من أو. شوفوا لاحظوا فاش كتبدا كتشحن المكتف 0.37 أو هو طو، يعني هاد الطو كاين هنا غادي نقلبوا عليه. الوغ شنو هي أو؟ غادي نحسبو اللي نحسب أو سي دو طو شنو هو؟ هو 0.37 0.37 فاش؟ في أو. شحال هي أو؟ هي 5 في 5